كانت هذه ال10 أيام بصراحة هو تهيئة الأجواء بكافة عوالمها ومعالمها أن تصل إلى منتهى هذا الطريق، وهو طريق أن يكون المؤمن مع الحسين عليه السلام. فلذلك الإحياء يتوفر عندنا بالظاهر كما يتوفر بالباطن، ويتوفر عندنا للنساء كما يتوفر للرجال، ويتوفر عندنا للكبار كما يتوفر أيضا للصغار بلا فرق أبدا. بل نحن نؤمن من أن الإحياء فيه إيحاء وفيه وحي يتنزل بمشيئة الله عز وجل على من يشاء من عباده. إذا أوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومما يعرشون، وأوحى ربك إلى أم موسى أن ارضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فليس بعيدا عن الرب جل وعلا أن يوحي لأولياء إذا صفت نفوسهم وعلت نياتهم وزادت مقامات ارتكازهم وانطباع أهل البيت في أذهانهم، فإن هؤلاء يكونون مقربين جدا من قاب قوسين أو أدنى في بلوغ عوالم الفتح عبر الإيحاء الذاتي الذي يلقيه الرب إليهم. قبل الصلاة أنا كنت أتحدث مع المؤمنين، قلت لهم: من يصدق أن من كان عنده سعال أسود يوصف عند أهل العلوم الخاصة بأن يكتب له كتابا يعلقه في عنقه فسينجو من ذلك المرض لا محالة، وهي أن يكتب البسملة مقطعة الأحرف ثم يقول: يا الله أيضا مقطعة الأحرف، وهكذا يا محمد يا علي يا فاطمة يا صاحب الزمان أدركني ولا تتركني، ثم وننزل من القرآن ما فيه شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. إذا كان هذا الأمر يقيد في عنق الإنسان من أجل أن ينجو من مرض مادي، فمن باب الأحرى والإيحاء الأعلى أن هذا المرض الباطني سيزول، لأنه يهيئ نفسه إلى كل مراتب الكمال. في بعض الناس أحيانا يدرس كثير من الدروس ما يقدر يتعظ، يأخذ الكثير من التعاليم ما يقدر إلا إذا قصيت له القصة. لذلك كانت وصية الأعاظم من علماء الإمامية لطلاب العلم والحقيقة أن يدرسوا تواريخ العلماء الربانيين. ليش؟ يقول: لأن هذا العالم لما كان منه ما كان أصبحت قصته عظة وعبرة ودرس ومنهج للذي يليه من بعده. كيف؟ ونحن أمام أكبر قضية في التاريخ، وهي قضية الإمام العظيم أبو عبد الله الحسين عليه السلام. الحسين أية نية كان يحملها.